هذا الولد إبراهيم أمه، وإن ولدك هذا ينتظره مستقبل باهر وعظيم. هل تعلم عزيزي متابع قناة رضوانيات أن الشهيد إبراهيم محمد الحمدي حصل على إجازة وشهادة قاضي في القضاء من الإمام أحمد بن يحيى حميد الدين وهو لا يزال في سن 16، ليصبح بذلك أصغر قاض يحصل على إجازة في القضاء في تاريخ اليمن. وهل تعلم أن هذه الإجازة أصدرها الإمام أحمد أثناء تواجده في العاصمة الإيطالية روما للعلاج سنة 1959؟ وهل تعلم أن الفتى إبراهيم ابن 16 أيضا هو واحد ممن رافقوا الإمام أحمد في زيارته لروما للعلاج، وهو واحد من 3 يمنيين فقط ممن التقوا ببابا الفاتيكان يوحنا ال23 واستضافهم في مكتبه في تلك السفرية. السؤال هنا: كيف حدث ذلك؟ ولماذا سافر الفتى الصغير إبراهيم الحمدي إلى روما مع من رافقوا الإمام أحمد في تلك السفرية؟ في هذا الفيديو سنروي لكم تفاصيل القصة كاملة، فابقوا معنا. روى القصة الكاتب سليمان السقاف، والذي نشرها على شكل سلسلة مشوقة في صفحته على الفيسبوك بعنوان الحمدي في إيطاليا. سطرها لنا بقلمه الأنيق وبأسلوب روائي بديع معتمدا على مصادر عدة سنذكرها لكم في نهاية الفيديو. في سنة 1959 قرر القاضي محمد صالح الحمدي حاكم ذمار حينها أن يذهب إلى تعز برفقة ابنه إبراهيم الحمدي الذي أكمل للتو عامه ال16. قرر الذهاب إلى تعز التي اتخذها الإمام أحمد عاصمة له حينها، والغرض من سفرهم هو توديع الإمام الذي سيسافر إلى إيطاليا للعلاج. لم يكن يخطر ببال حاكم ذمار وابنه إبراهيم أن الإمام أحمد سيأمر بضمهم إلى الوفد الكبير الذي سيرافقه إلى روما. يقول الكاتب سليمان السقاف: كانت المرة الأولى التي يغادر فيها إبراهيم التراب اليمني، بل إنه حين غادر منزل العائلة في ذمار كانت الفكرة مجرد مشاهدة الإمام أحمد والتعرف إلى تعز عاصمة ملكه فحسب، حدثا استثنائيا وغير مسبوق في حياته. لذا لم يكن يخطر ببال الفتى مطلع ذلك النهار أنه سوف يقضي تلك الليلة ضيفا على البلاط الملكي في تعز، منتظرا استكمال إجراءات السفر إلى خارج البلاد، بينما سيقضي الليلة التالية في أسمرة وبفندق أتشو الفخم على الشاطئ الإفريقي المقابل من البحر الأحمر، ليغادر بعدها إلى أوروبا ملتحقا بالوفد الملكي ونزيلا منذ ليلته الأولى على فندق فيوريو الفاخر في ضاحية فرسكاتي أحد أجمل ضواحي العاصمة روما، مقيما لأشهر قادمة سيكون جنبا إلى جنب مع كبار رجالات الدولة وأحدهم الرئيس الإرياني. هناك في روما قضى إبراهيم الحمدي أيامه يتنقل مع بقية أعضاء الوفد الملكي المرافق للإمام بين مزارات المدينة الأبدية روما بتلك البذلة الأوروبية الأنيقة، وقد برع الفتى في التكيف عليها سريعا. كان ضمن الوفد الذي زار معظم المدن الإيطالية بما فيها من معالم تاريخية ومزارات سياحية ومصانع وأسواق ومنشآت وخلافه، وفق برنامج سياحي حافل أعدته السلطات الإيطالية بالتنسيق مع وكيل الخارجية اليمنية القاضي محمد العمري والسفير أو القائم بالأعمال أحمد محمد الروضي. يقول الكاتب سليمان السقاف: في ختام الأسبوع الأول من وصوله كان الوفد اليمني الزائر لروما على موعد مع جولته الأولى للفاتيكان، المركز الروحي للكنيسة الكاثوليكية، والتي تعد أصغر دول العالم اتساعا بمساحتها التي لا تزيد عن نصف كيلومتر واحد. وكانت البداية من كنيسة القديس بطرس بمدينة ودولة الفاتيكان الواقعة في قلب روما. في زيارة الكنيسة بقي إبراهيم الحمدي برفقة والديه والسفير الروضي في الدور الأرضي. في أثناء بقائهما في الدور الأرضي يتجولان في أروقة تلك الكنيسة المهيبة، طافوا بالكنيسة وشاهدوا معالمها بما عليها من فخامة، وزاروا متحفها الذي يحتوي على إرشيف وممتلكات الفاتيكان، ومنها ربع احتياط العالم من الذهب حتى ذلك التاريخ. وأثناء تجولهم صادف مرور بابا الفاتيكان يوحنا ال23 الشخصية الدينية الأشهر في كوكب الأرض، وحوله لفيف من الناس. وهنا لفت نظر بابا الفاتيكان هيئة القاضي محمد صالح الحمدي وهو بزي القضاة التقليدي، فسأل عنه، وكان السفير الروضي حاضرا للإجابة والتعريف بالقاضي، فاشتد اهتمام البابا أكثر ودعاهم فورا إلى مكتبه، وهو تشريف استثنائي لا تسمح به مكانة الرجل وتقاليد الكنيسة ولو من باب المجاملات، خصوصا
خصوصا أن يكون البابا هو يوحنا الثالث والعشرين أشهر باباوات الفاتيكان في القرن العشرين. قضى القاضي الحمدي والسفير الروضي ومعهم الفتى إبراهيم بعض الوقت ضيوفا عليه في مكتبه الخاص يتناولون ما قدم لهم، بينما ظل إبراهيم تابع الحوار الدائر بين البابا يوحنا ووالده من خلال ترجمة السفير الروضي، قبل أن يودعوا البابا بعدها متجهين إلى تيفولي. بعد مضي عدة أسابيع كان إمام اليمن قد تجاوز أخطر مرحلة من عملية علاجه من إدمان المورفين، ودخلت حالته طور الاستقرار، وحينها اصطف الزائرون للمصافحة وتقديم التهنئة له، وكان القاضي الحمدي وابنه إبراهيم من ضمنهم. لم يكن إبراهيم الحمدي قد التقى بالإمام مباشرة قبل تلك الرحلة، وإن كان قد ترددت على مسامع الإمام أحاديث عن الفتى إبراهيم ونبوغه الفقهي لدرجة أنه ينطق بالأحكام قبل أبيه. المهم، عندما جاء دور إبراهيم الحمدي للسلام عليه تمعن الإمام أحمد فيه دون أن يترك كفه الصغيرة المستقرة في قاع قبضته الضخمة، ثم خاطب الإمام القاضي الحمدي وقال: هذا الولد إبراهيم أو ما؟ قال القاضي: نعم. هنا استدرك الإمام وقال: ما شاء الله، قد سمعنا عنه وعن نبوغه في الفقه والقضاء، وإن ولدك هذا ينتظره مستقبل باهر وعظيم. بعد مرور شهر ونصف تقريبا من بداية تلك الرحلة، انتقل الإمام أحمد بعد شفائه تماما إلى فيلا أنيقة في حي أدرياتينا في روما نفسها. وخلال زيارات القاضي الحمدي ونجله إبراهيم للإمام، كان إعجاب الإمام بالفتى إبراهيم يزداد مع كل لقاء، وانبهاره به يتضاعف أكثر. فقد تجاوز بطلنا الصغير ببراعة شديدة اختبارات الإمام القاسية، والتي شملت سلسلة طويلة من الأسئلة الفقهية والألغاز والأحاجي الشرعية التي يفترض أنها عسيرة إلا على أهل الذكر وخيرة القضاة، وكانت كفيلة على ما يبدو لتقييم مستواه. وهنا فوجئ حاكم ذمار القاضي الحمدي ونجله إبراهيم بإمام اليمن الشمالي يمنح صغيرنا النابغة إجازة رسمية في القضاء، معبرا عن إعجابه بذلك الدويوتو الاستثنائي المكون من القاضي الكفء الوقور ونجله القاضي الصغير. بعد انتهاء تلك الرحلة، عاد الفتى إبراهيم الحمدي إلى اليمن حاملا شهادة رسمية تجعل منه أصغر قاض في اليمن وربما في العالم. يتفاجأ أهالي ذمار بأصغر قضاة العالم وهو يعتلي منصة أبيه في محكمة مدينتهم، مدينة ذمار.